مرحبا بكم اخوتي، واليوم فيديو جديد. هذا الفيديو دا يكون فيه جوج اجزاء. العنوان ديالو هو الصعوبات اللي كيمر منا لاعب كمال الاجسام من الناحيه الماديه، والصعوبات اللي كيمر منا من الناحيه الجسمانيه والاصابات. الفيديو اليوم غيكون على الاصابات اخوتي، خليكم معنا ما تزلطيوش. وحنا رجعنا معكم اخوتي، وكما قلنا هذا الفيديو هذا غيكون خصيصا على المعاناه ديال ابطال ديال كمال الاجسام ولا ممارسين كمال الاجسام، واللي هي اللي قلنا غيكون على جزئين، الجزء المادي والجزء الصحي. واليوم على الجزء ديال الصحه والاصابات. الاصابات اللي كيتعرض لها كمال الاجسام لا تعد ولا تحصى، وانا الاصدقاء ديالي ولا انا ولا الناس كاملين اللي كنعرفهم تريدوا هذه الرياضه هذه وقعوا لهم اصابات، وهذه حاجه عاديه كتوقع حتى في التايكواندو، كتوقع في البوكس، كتوقع في الجري، كتوقع اي رياضه كيوقع فيها الاصابات ديالها. وانت والقوه الذهنيه ديالك والمنتاليتي ديالك والشخصيه ديالك كيفاش كتحملها. حاجه واحده اللي بغيت نشيرها اخوتي بزاف هي انه ملي كيوقع عند شي واحد اصابه، اول حاجه كيعمل كيسقسي الكوتش ديالو، كيقول له وقعت لي هذه الاصابه هذه. اول حاجه اخوتي بغيت نقول لكم من هنايا، انا كتوقعت لي يعني ملي كنخدم الخدمه ديالي كتجيبها بزاف بنادم كيسقسيني وقعت لي الاصابه دي فين شنو نعمل. انا اخوتي من النصيحه اللي كنبغي ننصح، ما تسولش الكوتش ديالك ما يقدرش يعاونك في حتى شي حاجه، والطبيب ما قرا داك 7 سنين ولا ما قرا داك 12 سنه ولا 11 سنه حتى للسبب انه احسن منا وكيفهم لينا. ولكن حاجه واحده اللي بغيت نقول لكم اخوتي هو انه ملي تمشي عند الطبيب وتوقع لك اصابه، مشي عند الطبيب عنده واحد الخلفيه رياضيه، واحد الباك جراوند رياضيه باش يعرف يتعامل معاك. لان الطبيب عادي اول حاجه غادي يقول لك هي وقف رياضه كاريمون، وهذا غلط. انا كنتحدى اي طبيب من المنبر هذا كنقول لكم ملي كتقولوا للاطليت انه يوقف رياضه كاريمون كتعملوا اكبر غلط اللي ما خصوش يتعمل. باغ كونطخ الطبيب اللي عنده خلفيه رياضيه ما عمره ما غادي يقول لك وقف رياضه كاريمون، واخا تكون الله يحفظ مشلول غيقول لك شوف بار لي زالطير وما عرف خدم بهم قدام هكذا ولا خدم بهم شي خدمه هيدا، وما يقولكش وقف رياضه كاريمون. باغ كونطخ واحد الطبيب كتكونش عنده خلفيه رياضيه، اول حاجه يقول لك يوقف الرياضه كاريمون. حنا علاش قلنا اخوتي خصك تمشي للطبيب وتسولو من توقع لك اصابه؟ لان مثلا الاصابات الاصابه اللي كتوقع عند اي واحد هي اصابه الكتفين، لان الكتفين كيخدموا في كل شيء، كيخدموا في الكتف، كيخدموا في الكتفين، كيخدموا في الصدر، كيخدموا حتى في الدرعين باش تحاول باش ستابيليزي لو بوا. خصك تسكويزي على الكتفين ديالك وتطلعهم الفوق وانت خدام البيسيبس ولا التريسيبس ولا شنو ما خدمتي. الوغ الكتفين كيخدموا في كل شيء، حتى في السكوات خصك تشد لبرا هيدا، خصك تشد يدك اللور وغادي تستريتشي الكتفه ديالك ديال القدام، غادي ترجع في اللور. يعني في جميع الاحوال راه كتخدم الكتفين ديالك. يعني الكتفه هي العضله الاكثر تعرضا للاصابه، وما كاينش شي واحد ما حرقوش الكتفين ديالو. الو علاش انا كنقول لكم تمشيو للطبيب؟ لان الكوتش ما يقدرش يعاونك. ملي كتجي وتقول لي عندك اصابه في الكتف ديالك وغادي نقول لك علاش ما يقدرش الكوتش يعاونك، لا انا ولا اللي احسن مني ولا اللي اقل مني، خصك تمشي للطبيب ضروري. لان اصابات الكتف اصابات عديده. ما عرفناش واش عندك مشاكل في الطوندون ولا ليغامون ولا لي موسكل ولا العظم، ما عرفناش المشكل بالضبط. وحاجه واحده اخرى اللي وقعت لي انا، شحال من مره كانت عندي الحرق في الكتفين وكان السبب ديالي هو الترابيز ولا البيسيبس ولا التريسيبس، كان عندي مشكل فيهم وكيعطيني الحرق في الكتفه وكيسحب لي الله الكتفه اللي كتحرقني. الحاجه الثالثه اللي عاود بغينا نهضروا عليها، ما عرفناش واش ديك حرق الكتف ديالك جاك بشي بوزيسيون نعاستي ماشي حتى تما اللي عطاتك الحرق ومشيتي مكلب طريتي زاد فاق عليك الحرق. الوغ انت ما وقعتلكش اصابه اثناء التمرين، اصابه وقعت لك في حاجه اخرى، في واحد الموفمون عملتي غلط اثناء النوم ولا اثناء شي حاجه كتمارسها في البيت ديالك، هزيتي كاتري ولا شي حاجه. الوغ هنا ملي كتجي تسقسي كوتش ما يقدرش يعني يعاونك. كوتش يقدر يعطيك حيت ثلج، يعطيك الثلج ولا الكول دهنو غير على بال تمشي للطبيب، ما يقدرش يعاونك في شي حاجه اخرى اللي ماشي في الطاقه ديالو، ما قراهاش وما قريناهاش. الوغ انا ماشي متخصص في شي حاجه ما كنفهمهاش، كنقول ما كنفهمهاش، ما نقدرش نعمل عليك بولعريف. شوف انا الا فهمت عليك وعطلتك ما مشيتيش للطبيب، كل ما تعطلتي ما مشيتيش للطبيب كل المشكل ديالك كيكبر. كل ما مشيتي عند الطبيب بكري وعرفتي المشكل اللي عندك كل ما دغيا غادي تقدر تحلو. اول حاجه تعمل هي مشي عند الطبيب عنده خلفيه رياضيه اللي غادي يعرف شنو هو المشكل ديالك، ومن ثم ما يقولكش وقف الرياضه. يعني لا عندك مشكل في الكتف ديالك ما تقدرش مثلا تحركو، غيقول لك مشي اعمل شي حركات اخرين ما عندهم علاقه بالكتفين، وخلي الدوره الدمويه ديالك كتحرك. لان باش
مثلا باش العضله مثلا الا وقع داكشي، الا وقع لك في العضله شي مشكل باش تشافى دغيا، خص السيركيلاسيون ديال الدم ديالك تكون كتحرك وتكون نشيطه، لان الدم هو اللي كيحمل النيوتريشن، والنيوتريشن هي اللي كتعاون على الديفلوبمون، على الريكفري ديال الماسل. ما عمرو الطبيب ما غادي يقول لك وقف رياضه كاريمون. وانا خوتي انا وقعت لي كنت كنوجد بطوله المغرب 2014 ولا 2015، كنظن 2015 ولا 2016 والله يذكرنا بالشهاده والله الا نسيت. وقع لي تمزق في العضلات الفخذ ديالي، وباقي لي 2 سيمانات. شنو نعمت اخوتي؟ حاولت نقص من الفوليوم ديال الابر باري ديالي، ما بقيتش كنضرب الفخاط مره كاريمو، وطلعت شاركت. انا نخليكم هاد التصويره هذه، ها هي هاد التصويره هذه اخوتي اول مره نشارك في مانس فيزيك، وهذا يعني على غفله. انا ما كنتش عاون نشارك مان فيزيك، انا كيعجبني بادي بيلدين اون جينيرال، يعني الاولد سكول اللي عرفناه واللي تفرجناه، انا هو اللي كنت باغي نشارك فيه. مي وقع لي مشكل في الفخذه ديالي، ما بغيتش ندي موراليزا، لبست داك الشورت وطلعت بقيت بوزيتيف، ما بغيتش نوقف، بقيت كنسريد الابر باري ديالي، كنخلي الدوره الدمويه ديالي كتحرك حتى العضله ديالي تشافت لي دغيا. وحاجه واحده اخرى بغيت نقول لاخوتي كاع حتى هي، ان الرياضي مي كيوقع له واحد الاصابه كيديبريسا، كيمشي للدار كيعطيها الماكله، ما كيبقاش يتريض، كيغلاض، كتمشي له فورما، كيشوف حياتك حلا، كتاثر عليه في حياته، كتاثر عليه على المحيط ديالو كامل. وهذه اخوتي بالتجربه وقعت لي، وقعت الناس بزاف، وقعت الناس كنعرفهم. وحاجه واحده اللي بغيت نقول لكم اخوتي هي انه انا كنتقطع لي صدري، وبقيت تقريبا عام ما كنتريدش الابر باري ديالي، ماشي ما كنتريدش مره، ما كنتريدش جسمي الفوقاني، الصدر ديالي تقطع لي اكثر من 60%، فيه يعني ماشي ديشيرور كومبليت، ديشيرور تقريبا 60%، بقات 41% شاده، ومع ذلك ما ديبريسيتش، والمحيط ديالي كان ايجابي. وكنعرف واحد الاستاذ واحد عبد القادر ومحجوب، الله يذكرهم بالخير، الله يذكرهم بالخير بجوج بهم هذا المنبر هذا الا شافونا، هادو كانوا دي ناس، وحمادي كذلك الله يذكرهم بالخير، الاستاذ ديالي والاب الروحي، عبد الواحد حتى هو كذلك الاستاذ ديالنا والاب الروحي. هادو الناس ايجابيين اللي كانوا في المسيره ديالي، اللي قالوا لي ما توقفش، كمل، ما توقفش في الرياضه، مي كمل بحاجه اخرى اللي ما تضركش. مشي جلس في الفخاط، ضرب اكستونسيون افون اريير لي مولي، بيكالا مثلا، بيكالا ولا مثلا ولا طابي غولو، ماشي حيت تقطع لي صدري نوقف كاريمون. والحقيقه انني مثلا مي ما بقيتش كنتعيط الابر باري ديالي، بقيت كنسريد هي الفخاط، وكنخلي الدوره الدمويه ديالي كنتحرك، وبقيت في لو نيفو د الماكله ديالي هو نقي. نقدر نقول لك من 100% طحت لواحد 70% ولا 60%، نقصت واحد 30 40%. مي الا كنت وقفت الرياضه كاريمون كنت غادي نطيح 100% كاريمون، وغادي نديبريسا، وغادي نغلط، ونقدر الفتره ديال ريكافري غادي دير لي فتره اطول، لانني ما خليتش السيركيلاسيون ديالي كتحرك. وحتى حتى حاجه اللي بغيت نشير لها هي النفسيه. البنادم هي اكبر دواء، شيل النفسيه ديالك كانت متحطمه مره والله يا خوتي حتى الفتره ديال الريكافري كتطول. ولا كانت النفسيه ديالك مزيانه وبوزيتيف، حتى الفتره ديال الريكافري كتقل. اول حاجه قلنا اخوتي هي حاول تشوف طبيب، ما ديبريساش. وانا كنحاول نزومي على هاد المواضيع هادو باش يعرف بنادم اللاعب كمال الاجسام منين كيمر، لان اون فوا اللاعب كمال الاجسام كيتصاب اخوتي ما كيعاونو حتى شي واحد، لان هاد الرياضه هذه فرديه وما معترف بها، ما معترفش بها في العالم كامل، لان الرياضه كتعتمد على المنشطات، واللي كيسبونسوريها هما الشركات، ماشي الدوله، ماشي الاولمبيات، حتى شي واحد ما كيعترف بها. الوغ ملي كتوقع لك واحد الاصابه كتجبر راسك بوحدك، راه السكانير 1000 الفوق، الام ار اي 3000 الفوق، الدوايات السلام عليكم كتوصل 2000 3000، الطبيب الفيزيتا غير يشوفك واحد 40 50 الف، لان الطبيب اختصاصي رياضي ماشي هو الطبيب عادي كتمشي عنده جنرال عام. يعني بزاف د الحوايج كيترتبوا عليك ملي كتوقع لك اصابه. والانسان الصالير ديالو حنا كنعرفوه في المغرب 3000 4000 5000 6000 درهم كاع، والله ما تقد الرياضي، لان الرياضي عنده واحد 3000 4000 درهم هي في السابلمنت والمكملات ديالو، هذا الاستعمالات البروفيسيونيل. يعني اخوتي بغيت نزوم على هذا المشكل هذا ديال الاصابات اللي كيوقع فيها الرياضي. ولا شفت شي واحد وقعت له اصابه حاولوا تموتيفيوه، الا ما بقاش كيبان حاولوا تعيطوا له، كيفرك اجي تحرك، اجي تريد، اجي خرجوا بعاد ديوا القهوه، دار يفوج على راسو، يمن واحد لامرش في الغابه، ما تخليوهاش كاريمون ينجلس. حيت اخوتي انا ما كنامنش بشي حاجه الا مرتي خصك تشد الفراش، ما عاد انسان اللي تشل بكمالو هذاك لا يعني ما بقى ما يتقال. مي الانسان ما حد باقي يقدر يعمل شي حاجه
اخوتي يعملها وما يجلسش في مره اخوتي، لانه الانسان واخا يكون الله يحفظ فيه اقبح مرض في العالم والطبيب غيقول له انت من هنا واحد الشهر غادي تموت، ما يمكن مشي. انا كننصحك اخي يمشي يجري ويمشي يلعب الرياضه، ماشي تبقى جالس كتسنعي ديك الموت ديالك اللي ما جالك من دابا 12 شهر. ما تحاولش ديبريسي راسك، خلي راسك دائما موتيفي. وقعت لك واحد الاصابه تعامل معها بروفيسيونيل، ماشي شوف الطبيب. ملي تشوف الطبيب حاول حاول تخلي محيط ديالك من الناس ايجابيين اللي غادي يعطيوك واحد الطاقه ايجابيه باش انك تكمل وتخرج من ديك الطاقه السلبيه وتخرج من ديك يعني الديبريشن اللي وقع لك بحكم الاصابه، وباش تزيد القدام اخوتي. عادي انك تصاب في اي رياضه كما قلنا كيوقعوا الاصابات، ورياضه كمال الاجسام لا ما كتخطاهاش اصابات مره بحكم انك الرياضه كامل الاجسام حنا كنفيزيو وكنسيبليو كل ميسكل بوحدو، حنا كنعطيوهم كل ميسكل حقه وكنحاولوا نطريدوا الجسم ديالنا كامل بدون استثناء. يعني نورمال غادي يكونوا الاصابات اكثر، نورمال غادي يوقعوا يوقعوا شي حوايج صغارين غادي يوقعوا، ما يعني حنا ما نكروش ان داكشي باقدار الله، ولكن الانسان كتجيبه وكتوقع له. الوغ تيجي جوج حاجات غادي ننصحكم فيهم هي باش كيفاش تحافظ، كيفاش تبريفنتي راسك ما يوقعلكش اصابات، وكيفاش يعني تحاول انك يعني كتحاول انك تبعد من الاصابات قدر المستطاع، لان الاصابات حاجه محتمله. خلي النوتريشن ديالك تكون مزيانه، حاول تاكل مزيان، ماشي الماكله ديالك ضعيفه وانت كتمشي تريض في كلوب بحال روني كولمان. حاول تريض على حسب الماكله ديالك، على حسب شنو كتاكل ماشي تريض. الماكله ديالك كانت قليله حاول تركز على الريبيتيسيون وتركز على النوامر زايدين. كانت الماكله ديالك يعني متماشيه مع بروغرام بروفيسيونيل اخويا تقل وراء برع. حاجه واحده اخرى اخوتي اللي بغيت نقولها هي حاول يكونوا التمارين ديالكم صحيحه، ما يكونوش التمارين ديالكم خاطئه. الا كانت التمارين ديالك خاطئه راه كتوقعوا في اصابات حتى هي. وبعض التمارين اخوتي اللي كتخص شي ناس وما كتخصش ناس اخرى على حسب الخبره وعلى حسب لانوطومي ديالي ماشي هي ديال واحد اخر. الموفمون اللي كنعملو انا ما يقدر واحد اخر ما يعملوش. مثلا الا كان شي واحد الكلافيكول ديالو ضيق ما يمكنش تعطيه با اغيير، خصك تخليه اون افون. الا كان شي واحد الكلافيكول ديالو مفتوح كيعمل با اغيير كيف ما بغى. الوغ كاين تمارين كتصلح شي واحدين، كاين تمارين ما كتصلحش شي واحدين. يعني من هذا المنبر هذا حاول يعني حاول تحافظ على راسك وتحتال على راسك باش ما تطيحش في اصابات. ولكن الا طحتي في اصابات تعامل معهم بروفيسيونيل، تعامل معهم بايجابيه، تعامل معهم بواحد الروح رياضيه كما نقولوا، وحاول تمر من المرحله ديال الريكافري ديالك ب 100% بروفيسيونيل وكما خصو يكون. ما تزربش على راسك، بشويه عليك، ومي ترتاح رجع للرياضه ديالك بلي ريبيتيسيون طوال بالخفيف، وانت ماشي حتى توصل تترجع كيف ما كنتي وما احسن ان شاء الله. فوالا اخوتي هادشي اللي بغيت نقول لكم اليوم. فيديو ماجي غادي يكون على المشاكل اللي كيمر منها كامل اللاعب كمال الاجسام من الناحيه الماديه، وهذا الموضوع هذا هو اللي واعر اخوتي. خليكم معنا ما تزبطيوش. فيديو ان شاء الله يكون اسبوع مقبل ننزلوه. خليتكم بخير. Wait, baby.